السلام عليكم. من يريد العمل في السفن؟ عامل عام، نجار، حداد. إذا عندك أي مهنة، أي حرفة في يدك، لا تبخل على نفسك في الدخول. حتى دبلوم بدون دبلوم لا مانع. خبرة عمل أيضا غير موجودة في عامل عام. عامل عام معناها أنك تشتغل في أي شيء، في النظافة، في مساعدة العمال المهرة. غادي نتطرقوا لجميع الشروط والإجراءات وكيفاش التسجيل عبر استمارة. هذه المرة بدون بريد إلكتروني فقط، وإنما عبر استمارة من أي دولة عربية. وغادي يكون التسجيل عن طريق رسالة تصلك يا إما إلى الهاتف الخاص بك وإما إلى بريدك الإلكتروني. تابع معي هذا الفيديو، ولا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك دائما كل جديد. أخبار عاجلة هذا الأسبوع: شركة سفن في عدة مقاطعات كندية كتطلب عمال من خارج كندا. الإجراءات والتأشيرة وكل المصاريف عليهم وليست عليك، لن تدفع ولا ريال، وهذا معروف في كندا. فكندا ليست كأوروبا تشتري عقود عمل ويمكنك الهجرة بطريقة غير شرعية، ولكن هذه كندا يجب أن تهاجر بطريقة شرعية. تابع معي، وأي سؤال يمكنك تركه في التعليقات. كما ترى معي، هذا هو شعار هذه الشركة المختصة في السفن وبنائها وتلحيمها والنجارة فيها والنظافة ومساعدة المهندسين والخبراء. يعني كعامل عام راه تجدها في الأسفل هنا، عامل عام في هاملتون أونتاريو. قبل 6 أيام تم نشر هذه الفرصة. مخلصين لبدايتنا المتواضعة، وندير أكبر عدد من أحواض وبناء السفن الجافة في كندا، وإصلاح وصيانة وتحويل السفن منذ عام 1987. الموظفون هم أعظم ما نملك، ومع ذلك فنحن لا نقوم فقط بتعيين موظفين، نحن نوظف الناس، يوظفون الناس. تقدم بطلبك اليوم. هنا لحام، مسؤول أمني، سيكوريتي في السفينة، نضغط على المزيد، ثم منسقين، ميكانيكي. هنا العديد من الفرص. هنا نجار كما ترى في أونتاريو، مشرف عمال، سوبرفايزر، لحام، سدود، ميكانيكي. تواصل معهم حتى إذا لم تكن المهنة التي يطلبونها. هناك 5 فتحات الآن من أصل 36 فتحة. نضغط على عامل عام، ثم يعطيك الملخص. هو المسؤول عن الدعم والمساعدة في الواجبات العامة المطلوبة في فناء السفينة، المسؤوليات، التدبير المنزلي. أخوات يمكنهم أيضا المشاركة، خبرة سابقة في هذا العمل، ويعني حاجة بسيطة. ثم تضغط على تطبيق في أسفل الصفحة. هنا أخبرنا عن نفسك. يرجى العلم أن رقم الهاتف أو عنوان البريد الإلكتروني المرتبط بعملية التحقق هذه مخصص لك فقط. أي استخدام لاحق لنفس رقم الهاتف أو البريد الإلكتروني من قبل مستخدم آخر سيصبح مرتبطا بالمستخدم الجديد، ويتجاوز الاسم واسم العائلة أو سجل العمل أو التعليم والمهارات المرتبطة بملفك الشخصي. أنت تضع عندهم ملفك الشخصي، وهذا يعني أنك لا تفرط في رقم هاتفك أو بريدك الإلكتروني، لأن من سيسجل من لديه هذه المعلومات. أنت تضع الاسم والنسب والبريد الإلكتروني، ثم تختار دولتك عبر رقم هاتف. هنا المغرب، الجزائر، تونس، مصر، جميع الدول العربية موجودة. فمثلا هنا العراق، بالنسبة لمن يسأل الإخوان في العراق ها هي موجودة أمامك. نختار المغرب على سبيل المثال. هنا موروكو في الأسفل هكذا. ثم تكتب أي رقم هاتف خاص بك، ثم يعطيك يكمل، تضغط عليها. تابع معي سأكتب هذه المعلومات. إذا ملأنا البيانات: الاسم والنسب والبريد الإلكتروني وأي رقم هاتف محمول، يعني خاص بدولة المغرب أو أي دولة عربية أخرى، ثم نضغط على يكمل. هكذا تريد أن تحصل على رسالة التأكيد عبر هذا الرقم أو عبر بريدك الإلكتروني، ثم تكمل البيانات المذكورة فوق. هنا تضغط على ماذا تريد، ثم تكمل العمل والتعليم والمهارات المرتبطة بملفك الشخصي، ثم تقدم على مهنة عامل، ثم تكمل بالنسبة لجميع المهن الموجودة. وفيو أول كما ترى في الأسفل يعطيك المهن، وهنا لينكدين وتويتر وفيسبوك الخاص
بهذه الشركة. أتمنى لكم حظا موفقا. أي سؤال يمكنك تركه في التعليقات. شكرا لكم من قناة سويت هارت للهجرة.